ضاربها برجله اليمين وقعد يقول الكلام الفارغ ده، وقعد يضحك وقال له هي دي اللي هتنقذك، وراح مطلع السيف وراح ضرب ايقونه العذراء بسيف. بسم الله والابن والروح القدس الاله واحد امين. انا عاوزكم تتعرفوا على الست العذراء، لان الست العذراء امنا دي حنينه جدا جدا، طيبه خالص يعني طلع ليسوع. في واحد اسمه فؤاد انيس الخوري، وده كان بيشتغل سفير لبنان في البرازيل، وحكى القصة دي. بيقول في أثناء ده حكاها على القنوات الفضائية، يعني مش حكاها في السر يعني. فقال كان في قسيس بروتستانتي اسمه فون هيلدر، لما راح البرازيل الناس كانت بتسمع له، فقعد يحط كل غضبه على الأيقونات وخلاها حرب بين الناس، والناس اتقسمت نصين، ان الارثوذكس والكاثوليك دول بيؤمنوا باي كلام، وكان بيتعامل مع الايقونات بطريقه فظيعه، بيكره الايقونات جدا، لدرجه انه قدامه صوره العذراء، ايقونه العذراء، راح ضاربها برجله اليمين وقعد يقول الكلام الفارغ ده وكده. الايقونه دي بالذات كانت معروفه في البرازيل باسم ابارابسيدا، اللي هي الشفيعه المؤتمنه، وهي ليها وش العذراء كده بس سودة، وهم عاملينها. تعرفين حتى افريقيا بتعمل صور القديسين وصور يسوع كده لون الجلد اسود، لانهم بيقربوهم، لأن يسوع والقديسين بيبقوا قريبين من الناس، فهم بيعتبروا أنهم شكلهم وزيهم يعني. فطبعا لما عمل كده خلى فيه كمية سخط وغضب واحتجاج على اللي عمله ده كله، مش مهم. بس هو بعد ما عمل كده على طول شعر أن رجله اليمين بيتألم فيها بشدة، فيها ألم شديد. فراح عمل راح أمريكا بسرعة، ما هو أمريكاني، وقعد يتعالج في مستشفى. وكان طول إقامته في المستشفى دي كان في ممرضة جميلة جدا جدا سودة، بتيجي كل يوم بالليل تطمن عليه وتمرضه وتديله كل اللي هو عاوزه، وكانت وديعة جدا لدرجة انه هو حبها قوي وارتبط بيها خالص، لغاية بعد فترة طويلة قدر ربنا شفاه وبقى كويس. فلما شوفي حب يعمل، وهو مشهور طبعا، فون هيلدر ده كان مشهور قوي كواعظ، قال يعني هيعمل حفلة لكل المستشفى ويشكرهم ويديهم هدايا. فبعد ما جمعهم كلهم سأل الأطباء ومدير المستشفى أمال فين المضيف النيرس اللي كان بتجيلي بالليل، الممرضة اللي بتجيلي بالليل السمراء الوديعة الجميلة دي، أنا مش عارف إيه اللي خلاها ما تجيش في وسطيكوا يعني. فمدير المستشفى قال له إحنا ممنوع الممرضات يخشوا عند الناس بالليل ولا يقعدوا معاهم، إلى جانب إن إحنا ما عندناش أصلا ممرضة يعني سودة أو سمرة يعني. وهو بيقول له كده افتكر القسيس ده، افتكر صورة العذراء ووش العذراء الجميلة، الأيقونة اللي بتاعة البرازيل، هي دي اللي ضربها برجله، ومن ساعتها عي، وجت هي بنفسها تمرضه طول فترة مرضه. فابتدى يبكي قدام كل الناس وكان متألم جدا. والسفير فؤاد ده بيكمل الحكاية ويقول في اليوم التالي رجع القس إلى البرازيل، وهناك أعلن ندمه جهارا قدام كل الناس، واعتذر عن كل اللي عمله وأعلن توبة، والحقيقة ترك عقيدة البروتستانتية تماما ومشي يجوب العالم كله ويحكي قصته في كل مكان، ويحث المؤمنين على تكريم العذراء أم يسوع المسيح إلهنا، ويقول لهم يا جماعة لازم نتشفع بيها ونكرمها. الراجل ده يعني كل الحاجات اللي عملها متسجلة ومعروفة، والسفير اللي أنا اتكلمت عليه ده موجود، والعذراء شفيعة البرازيل موجودة أيقونتها. فاحنا بنقول حاجات واقعية مش حاجات خيالية. أنا عارف إن الدنيا كلها بقى دلوقتي محدش يؤمن من غير ما يشوف،
وانا عارف ان الايمان راح، لكن يا حبايبي اوعوا تنسوا القديسين معانا وفي وسطينا والملائكة حوالينا، والست العذراء الام الحنونة دي حتى لو كنت انت غلطت فيها في يوم من الايام ما يهمكش، ارجع لها تاني وقول لها ام سوري، قول لها انا اسف انا غلطت في حقك. العذراء هتسامحك، وانت لما تطلع فوق هتلاقي مين؟ هتلاقي القديسين. هتطلع فوق تلاقي الست العذراء تقول لها انا كنت بشتم فيك طول حياتي. هتقول لها كده؟ هتقول لها اصل انا كنت اؤمن ان انت كنت علبه خدنا منها الجوهره رمينا العلبه. هتقول لها كده؟ يعني اذا كنت انت بتكرم والدتك امك اللي ولدتك، مش هتكرم ام يسوع؟ ام يسوع ام الاله بتاعي وبتاعك؟ رجع نفسك تاني، هتلاقي نفسك هتعتذر وتقول لها سوري. واذا كنت انت فعلا قفتي وبتحب قوي الست العذراء كمل صداقه معها، لانها مش هتسيبك، هي ام حنونه. لإلهنا كل مجد وكرامه من الان والى الابد امين. الست العذراء دي جميله قوي، يا ريت كلنا نحبها ونقرب منها مهما كنا. دي ام ربنا، ومش اي ام، دي ام ربنا والهنا ومخلصنا يسوع المسيح حبيب قلوبنا كلنا. هقول لكم على حكايه غريبه قوي حصلت هنا في مصر في ايام الدوله الطولونيه. يعني عهد الدوله الطولونيه كانت مش كبيره قوي، من 870 ل 905 ميلاديه، يعني كله اول ان اول 250 سنه ولا حاجه. بس ايه، كانت احسن عصور الاسلام اللي جه عندنا في مصر، يعني فعلا كانت رائعه. لكن نشكر يسوع احنا دلوقتي اخر حلاوه. تعالوا اقول لكم بقى على اللي حصل مع احمد بن طولون نفسه. والي كان صعب صعوبه مش معقوله، كان اسرع واحد في استخدام السيف، وبيقول المؤرخين ان هو لوحده قتل حوالي 18,000 واحد في سنين ولايته. حصل بقى في بدايه حكم الدوله الطولونيه دي، حصل ايه؟ الحاكم ابن طولون ده احمد بن طولون قرر انه ينهب الاديره والكنائس كلها. فراح هو ورجالته من دير لدير عمالين ينهبوها. فراحوا في دير واسروا الرهبان اللي فيها، واسروا الرئيس معاهم راجل كبير، وبهدلوهم وقعدوا نهبوا الدير وكده. فالرئيس الدير وهم بيجروه بره الكنيسه بص للعذراء الايقونه العذراء وقال لها انقذينا يا ام النور. فاحمد بن طولون سمع كده وقعد يضحك وقال له هي دي اللي هتنقذك، وراح مطلع السيف وراح ضرب ايقونه العذراء بسيفه. فلقى العذراء راحت طلعت من الصوره وخدت السيف وحطته له تاني في غمده، العذراء بنفسها. هو شاف وما اذتهوش، هو شاف الحكايه دي انعقد لسانه من الدهشه، ووقف كده شويه هو وجنوده مش عارفين يتحركوا. وبعدين قرر انه ما يعملش كده خالص، ولا ينهب الاديره ولا الكنايس ولا يجي ناحيتهم خالص، وراح واخد العساكر بتوعه ومشي وساب الرهبان وساب الرئيس الدير، واتغير خالص احمد بن طولون تجاه الاقباط بعد الحادثه دي. لو تفتكروا احمد بن طولون ده في اول حياته كان هيهد كل الاديره والكنايس برضه، وبعدين واحد اسمه سعيد بن كاتب الفراغاني مهندس قبطي قال له ما تهدش عشان خاطر الاعمده، انا هبني لك جامع بدون أعمدة. ولغاية النهاردة جامع أحمد بن طولون اللي بناه المهندس القبطي تحفة معمارية بدون أعمدة خالص. واو، لغاية النهاردة الناس بتيجي من كل الدنيا علشان تشوف التحفة المعمارية. عمل إيه بقى أحمد بن طولون مع سعيد بن كاتب الفراغاني؟ قتله. ليه؟ عشان قبطي. بعد ما عمل كده قالوا لحسن تروح تعمل كنيسة زي دي، فراح قتله. يمكن ندم بعديها لما عرف شاف العذراء والعذراء عملت كده، لكن المهم ان هو اتغير خالص وامر بحمايه الكنائس بعد ما كان بيامر بهدها. والحقيقه ان قطر الندى تقريبا بنته كانت دايما ترجع للعذراء وحاطه صوره العذراء عندها في اوضتها، وهو الحقيقه غير معاملته خالص لغايه ما مات سنه 884. غير معاملته خالص للأقباط، وكان حكمه لمده 16 سنه بس للاسف، لانه لو كان طول كان هيساعد اكتر الأقباط. يعني كل اللي نعرف نقوله
استغيث بالعذراء، قول لها انقذينا يا ام النور من اي حاجه انت موجوع فيها وتعبان فيها. قول لها انقذيني يا ام النور. هي مش هتسيبك، هي تسمعك، اصلها وام حنينه جدا، ام بتحبنا قوي، ام بتسمع كل واحد، اصلها مرتبطه بابنها قوي، ربنا والهنا ومخلصنا وملكنا كلنا يسوع المسيح. فعشان كده لما انت بتقول لها انقذيني، يسوع بيبعتها على طول عشان تنقذك. ربنا يدينا ان احنا نعرف ام النور ونقرب منها. لإلهنا كل مجد وكرامه من الان والى الابد، امين.